هذا بيش الكيس؟ بربع. هذا الكيس بربع. زين انت بيا صف؟ انا اول. ها؟ اول. اول ابتدائي. ها؟ ايه. وتبيع حب بالشارع؟ شو اسمه؟ صورة كاملة. شو اسوي؟ خوش سؤال والله، خوش جواب. زين. بابا وماما وين؟ ابوي متوفي. اسمه عاش. وين قاعدين انتم من نادوا على الكاميرا؟ بالحواسم. بالحواسم؟ وين بالحواسم؟ وين قاعدة تستاهل البصرة. ايه؟ اوكي. انت بالاول ابتدائي، هسه راح تبدي المدارس، انت شلون بالمدارس؟ راح اشتري لي هدوم. انت هسه جمعت هدوم لولا؟ ليه اشترى لي؟ ها؟ ليه اشترى لي؟ انت اشتريت من الحب مو؟ هذا ياهو اللي قال الحب؟ انا اشتري جاهز. ها جاهز، انت بس تشيس. ايه. وتبيع. ايش قد باليوم تطلع؟ 5 10 15. ما شاء الله. وين توديهن؟ لأمي. امك حتى تسوق لكم. تجيب لكم غدا وعشاء. ها؟ بس انت هسه هو هاي تعب شغلتك مو؟ انت تعبان ها؟ نزلهن عن راسك خلينا نساعدك. نزل هنا نزل هنا. تعبان راسك ها؟ شنو صاير براسك؟ انت شو اسمك؟ مرتضى. مرتضى. شنو من تكبر شو تصير تريد؟ ضابط بحري. ها؟ ضابط بحري. ضابط بحري، الله والله امنية حلوة. ليش ضابط بحري؟ شي انت يم الشط هسه؟ لا، من ابوي كان. الله يرحمه، ابوك كان ضابط بحري؟ شلون توفى ابوك؟ هم راح يزور اهله ميتين وندعم بتريله. الله ندعم بتريله، الله يرحمه. هاي شو وقت صار له ايش قد؟ صار له 10 ايام. 10 ايام متوفي؟ الله اكبر. الى رحمه الله. Thank you.